السلام عليكم الخوت الحباب، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ اش عاودوا؟ كلشي بخير. كاين الخوت واحد المشكل بالنسبة لل pneu ديال ال magnévire. كاين هنا ما كيردوش ليه البال لا صحاب ال pièces لا الحريفيه قليل. هانتوما الخوت غيبان لكم من هنا l'engrenage فين هو اللي طويل فين هو القصير. شو الخوت، يعني من هنا كيبان لكم الوسطاني، شو هذاك هو d'origine، يعني هاد الجوج هذا وهذا ها ديال السوق، فهمتوا الخوت؟ يعني هادي مول الشكاره كيجي كياخد كيدخل على شي pièce هو راه ماشي خدام وكيدخل عليه وكيسميه تا هو pièce ديال كيمكو. حشومه عليهم الخوت، حيت مول الموطور ما كيعرفش، كتصيفطو كتعطيه الموديل، ملي كيمشي كيعطي هاد اللعبة هذا، هادشي كله في ميكا ما كتفهم والو. انت ملي كتجي تحل تبغي تمونطيه كتردش البال، كتقول صافي راه دا الموديل ديالو راه غيجيبو exact. ساعة لا، مول ال pièce كيلحق وكيعطيه ما عندوش خبره تا هو، ما عرفش ال pneu اللي غيخدم، فهمتوا الخوت؟ المهم هذا هو d'origine، ها هو اللي عنده engrenage صغير، وكاين عاوتاني اللي عنده engrenage كبير هذاك تا هو، ولكن خصو ما يفوتش هاد diamètre من هنا لهنا. شو هذا قداش الخوت كيدير مشكل. دابا بنادم ملي كيجي يركبو بالنسبة للحريفي ولا كيما بغا يكون ما كيردش البال، une fois كيبغي يديماري كيدور ليه ال magnévire، يقدر يهرس ليه carter، يقدر يدير ليه مشكل، وهادشي كامل بسبب مول pièce ما انتبهش. خوتي الحريفيه ردوا البال، راه défaut خايب هذا، ضروري تردوا البال. هانتوما l'engrenage قصير وهذا طويل، شو هذا ديال مول pièce، لا هذا لا هذا، هادشي اللي كاين في السوق راه ولا مطلي. هاد ال pièce هذا كنصح به ما ديروش. يلا الله يعاونكم الخوت، واخا ما كديروا لا j'aime لا والو، المهم نعطيكم هاد المعلومه، الله يقبل لينا. يلا الله يعاونكم.